هلا ومية هلا. يعني انت ما عندك رحمه بقلبك؟ ايش بيك حبيبي علاوي؟ ما عندك انسانيه؟ ايش بيك حبيبي؟ قلت لك شغله بيني وبينك، جايبني بكوفي تريد تفضحني؟ يعني سناب شات احلى كوفي بالبلديات، وين اخذك؟ واريد اخذها لاختي، وبعدين شنو هذا بستان جدك اللي منزله؟ يا جدي يا بستان. انا نفسيتي تعبانة، اريد اشكي لك همومي. سولف انت بالراحة خبصتني، سولف سولف. انا حبيت بنيه على فيسبوك. زين اوقف اوقف، نزل لك شيء بارد تبرد قلبك. اي كابتن ايش تشرب؟ فد فلتر كلب ازرق بلا زحمة. لك بابا ما جاي اقول لك انا اريد اشكي همومي، انا نفسيتي تعبانة. سولف حبيبي سولف. حبيت بنيه على فيسبوك. على شنو؟ على فيسبوك، صار لي سنتين وياها. اي وحرمصت علي، قالت لي الا اريد اشوفك، الا اريد اشوفك، اريد اشوفك. حرمصت شنو؟ يعني زنبرة، اريد اشوفك، اريد اشوفك. تعبتني تعبتني. زنبرة شنو؟ اياد شيء اكبر من حجمك اياد، ما اقدر اشرح لك هذا الشيء. كمل كمل. اياد البنية تريد تشوفني، ومن تريد تشوفني انا شلون راح اطلع لها بهذا وجهي؟ هاي المخدة اللي بوجهي شو اسوي لها؟ علاوي غير انت تخبل من زمان. اياد شنو اخبل؟ لا تظل الجامل، جاي اقول لك اذا شافتني البنية على هذا وجهي يصير بها طرطيع من الصغر. اياد ما اقدر. يصير بها طرطيع. اياد شغلات ما تعرفها يا اياد، فدوى العمر. كمل كمل. جاي اريد لي حل، اريد لي حل، نفسيتي تعبت. اياد انا العراق الوحيد اللي اصلي صلاة الصبح 4 ركع. ليش؟ 2 لي و2 لهذا، الطار بن الطار، تعبنا يا اياد مليان. انا البارحة نايم حالة حالة اي انسان ينام، فزيت الساعة 2 بالليل، فزيت مرعوب، لقيت خشمي يفتر بالفرع. الله يرضى محمد. الله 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 الله. قوة جبته، تبيت اذب لك لنس، اذب لك اطب لك لنس، ما قدرت. الله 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 الله. هاي الطوافه اريد اوخرها من وجهي، شو اسوي لها؟ حالتك تعبانة كلش. البنية اريدها ما تشرد من يمي. انت شنو اللي مخوفك؟ انت شنو اللي مخوفك؟ انا ما خايف من نفسي. لا خايف على البنية اذا طفرت وين اولي؟ وين اطي وجهي؟ انا وجهي اذا اعطيها هسه لابوي ما ياخذه، هذا ما يمشي، ما يمشي عند العالم. يا وين تريد تودي؟ اريد ادبه بدار الايتام، اشوفها شغله بمحل، تعبنا يا نفسيتي تعبت. الله الله الله. شوف لي حل فدوى العمر، جواك حل، انا جيتك انت اخوي، اريد لي حل فدوى اروح له. قارش والله. عادي شمر شمر. قل لي شو اسوي؟ انا عندي حل لك. شنو هو؟ اسمع، انا عندي صاحبي إيه؟ امال عنده مركز تجميل اسمه فيفا بالمنصوره. لا لا يا انا ما اريد العب بكاس العالم، اريد اسوي لك شغله فدوى العمر. لك هو هناك شو يسوي؟ يعدل ويقلب وجهك، شهرتك يقلبها كلها. شو يسوي؟ هذا يشيل الخشم يحط خشم اليسا. صدق؟ والله العظيم. اروح لك ابوسك وجهه وقفه اذا حليت له المشكلة. شلون يعني وجهه؟ يعني وجهه وقفه منين ما كان ابوسك فدوى عمرك. يا شوف لحد ترى هذا بيك شهور اوقف. الله يا زين انت، زين انت ايش مدريك انت بالمركز هذا؟ انا وديت بيبيتي عليه. اخذت بيبيتك؟ اي. يعني شنو مثلا سووا لها شد للتابوت لو بوتوكس ضبوها بالقبر؟ لك بابا بيبيتي قلبوها حيفاء وهبيس. شو اسمها؟ حيفاء وهبيس. انا التعاون صار لفرعون، هسه شو اسوي؟ طين حل. بس هذا الموس ترى بيك شور والله. ما عليك هو يضيع باللبخ، هسه فهمني شو اسوي؟ انت هسه انت مو تريد؟ إيه؟ انت شو عليك خليها يمي، بس قوم قوم ما عليك قوم. السلام عليكم. نريد نصعد كأس العالم. نعم. لا علاوي يريد. انا جاي على الله عليك. اروح لك فدوه وجه وقفه، منين ما تندارين نداري. صحيح. خلصينا من عنده. خلصي. تقعدينا بحضنك تلوليله، تودينا للمركز، تخلونا بال reception هنا يمكم. تخلونا برات، المهم تخلصيني من يمه. طيب. لحظة بس هو من هو؟ هذا خلصيني من يمه. احكي له، انا نفسيتي حيل تعبانة. بس على كيفك على كيفك، مو مثل مالكوف. مع صاحبته. أي؟ وخاف صاحبته تروح وشوفه وتنصدم لان هاي المخدة هنا، فنريد نعدله يمكم بالمركز. على ذوقكم. مخده وتلوليله. اي هم هذا اريد تردفون له على ذوقكم، عنده طلع ويا صاحبته. ايش راح اسوي له؟ ايش راح اسوي؟ اي ها عشتي هو هذا اريد. تفتهم البنية. ايش راح اسوي؟ هو ايش راح اسوي له؟ اكيد راح يبعث لك تعديلات. اي راح شوي ياخذ لك منه. اي يعني راح تاخذون لي منه اصبعين واريد بكفه ايطالية. بس لك شنو بنطلون لك عيب لك والله. هذا غير اريد يخسرون لي. شو يخسرون لك؟ اسكت بس. ست انت يعني هو هذا الشرح هو رتبي لي اريد على ذوقك مرتب. قصدك على ذوق الدكتور. اي هو صح. ها وقل للدكتور اريد بيه ولف. نعم. شو يسوي بالولف؟ الولف بس خلنا نشرح لك الولف. انا مو اروح لصاحبتي افششه، ومن نرجع للبيت انفخه على مود اهلي لا ينصدمون. طوبة قريقر هو لك غير خشم هو. على ذوقك انت ترتبون رتبونه. اعتبريني ذبيحة بيد قصب. طبعا شنو؟ ذبيحة بيد قصب، شو يسوي يسوي؟ راح امشي لك اياها. أيوة. شكراً. انت اول شيء انا هادي. هيك خليك relax. على كيفك انا توقع. هاي. هسه الدكتور راح يشوفك. حلو. راح يكشف عليك. حلو. اكيد راح يسوي لك تجميل الخشم. حلو. شوية راح يسوي لك بلازما. يا حجم. شنو؟ يجوز 42 3 يجوز ما تكفي المعرض مالتنا. نقدر نشغل بها يوتيوب؟ زين اكو هذا اعرف انت علاوي. لا احنا وين رحنا؟ اي نظارة نظارة ابني، نظارة للوجه. نظارة شفافة لو نظاره. إيه، غير نعرف شنو. خبطوني. علاوي احنا مو كله ضحك خلينا نشوف شعر خشمك ايش بيك؟ اشتغلي. اقول لك تعبتني. ايه حبتي. انا راح اعرف المركز بسرعة. لا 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 بس فهمنا. هسه احنا نروح للدكتور؟ روح للدكتور، راح اخبر لك على السكرتيرة. قولي له خليه بيه سحاب. لك شو تسوي بالسحاب؟ يا بدا اختنقت بالليل وين اطي وجهي؟ ادري شنو هو قمصله اسكت. لا إله إلا هو خابره خلينا نروح نصعد منين؟ من هنا؟ روح اثنينكم طبوا للدكتور. okay بس على كيفك عسى. بس قولي يلا. قولي له اريد حجم medium مو تعطوني اكل large. ولونه فستقي غامق.